الاكل حمضان. انت بتاكل اكل حمضان؟ حمضان ولا حاجة، ده أنا يا كلب. ايه هو؟ اتكلم يا هو. مش حمضان ولا حاجة، ده أنا جايب مخبون أبو 5 جنيه. جايب ب5 جنيه وجايب لنا عيش كمان. انا اللي باقي منك. يلا هتاكل فول. يلا غدانا النهارده يا اخواتي. واستنى اقول يلا غدانا النهارده يا اخواتي كيس فول حمضان. بص الكاميرا. غدانا النهارده يا اخواتي كيس فول حمضان. قول كيس فول حمضان. كيس حمضان. يلا استنى. غدانا النهارده يا اخواتي كيس فول حمضان. قولي عارف ان الاكل بسيط، علشان كده مش هتعملوا لي لايك. محدش هيعمل لي لايك. مهاب جايب كيس فول حمضان. قول يلا مهاب جايب لنا كيس فول حمضان. حمضان. مهاب جايب لنا كيس فول حمضان. انت تاكل فول حمضان؟ اعمل ياهو. ده مش حمضان، ده حلو. ده حلو.